السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أهلا وسهلا بكم على قناة الجديد. لا تنسوا الاشتراك، تفعيل الجرس، ترك تعليق محفز لنا. أهلا وسهلا بكم مرة أخرى. موضوع اليوم، حلقة اليوم، هو كيفاش نليكيدي نغمتي، كيفاش نليكيدي رنتي، كيفاش نليكيديو هذا النغمة اللي راهي سكنتنا في روسنا، اللي راهي سكنتنا في الرنين تاعنا، اللي راهي سكنتنا في la puce تاعنا، اللي راهي دايرتنا عرس، اللي راهي تاكلنا في l'unité وتثقبنا في الجيوب. كيفاش نليكيديوها ونتخلصوا منها؟ تبع معي يا عزيزي المشاهد. هيا بنا، توجه للوحة المفاتيح الخاصة بك. أرواحنا يا عزيزي المشاهد، دوك الشرح راح نقسموه على زوج. OK، تبع معايا. تدخل لوحة المفاتيح الخاصة بك، تقوم بكتابة هذا الرمز *680#، ثم تتصل بشريحة موبيليس. OK، كي دير هكا 680 تخرج لك هذه القائمة. هلا ومرحبا بك. هاد la liste الا خرجت لك كما هكا، OK، الفوق في الرقم 1 ال première inscrit هكذا inscrit، الا خرجت لك هذيك العبارة ça y est c'est bon، ما عندكش نغمتي. OK، راه déjà راك ناحها نتايا، راك متهني، انت راك فائز رقم 1 في موبيليس، راهي ما عندكش نغمتي الا خرجت لك القائمة هكذا. OK، هيا نروح للخيار الزوج. الا درت *680# خرجت لك liste كما هكذا الفوق top 10، تروح مباشرة الى الخيار هذا mon compte، هذا الخيار رقم 5، تختاره هنا رقم 5 ودير ارسال. OK، من بعد ما تدير ارسال يا عزيزي المشاهد تجيك هكذا désactiver ولا تعاود ترجع، انت تعاود تكتب رقم 1 تأكد العملية وتدير ارسال. من بعد ما تدير ارسال تجيك هكذا قائمة ثالثة تاع confirmer، دير رقم 1 وزيد دير ارسال. OK يا عزيزي المشاهد، من بعد هكذا تخرج لك هذه القائمة الأخيرة، دير مباشرة الغاء هكا، يقول لك راك désactivé نغمتي، désactivé رنتي. OK، ومباشرة يصلك message هكذا راك تهنيت متقربيع مؤقتا، هكذا راك لغيت العرض. بصح رد بالك، راه من داك يردولك العرض، من داك vérifier وعاود دير نفس الخطوات. هذا النغمة تلغيها في شريحة موبيليس بهذه الطريقة. نشكركم على حسن المتابعة. إذا كان عندكم أي سؤال أو استفسار اتركوا لنا أسفل التعليق وأسفل هذا الفيديو في التعليق. OK، عفوا، والسلام عليكم.